ده النهارده على 45 لكل متابع. 45 جنيه النهارده يا جماعه ب 45 جنيه. بصوا دي بيجامه بالطب ب 45 جنيه، بالشورت ب 45 جنيه، الوان بيجامه كامله ب 45 جنيه، بيجامه كامله اهي ب 45 جنيه، بيجامه كامله ب 45 جنيه. اول مره نصور عند لاروز، وطالما اول مره لازم نجيب لكم عرض ما اتعملش لاي قناه قبل كده. النهارده بادئ لنا اسعارنا زي ما سمعتوا من 45 جنيه، زي ما شفتوا معانا كان لانجري، بيجامات، هوت شورت، وبيجامات كامله طويله، شغل عبايات كمان زبده، كل حاجه هتشوفوها النهارده في الفيديو. وكملوا الفيديو لان في عرض ال 100 جنيه ده، عرض ما يتفوتش، في بدل راس كامله، في حاجات كانت ب 170 وب 160 نازله معانا ال 100 جنيه، عامل عرض جبار جدا على اللانجري، العبايات الزبده البيتي، الاسعار هناك بادئه من 25 ومن 30 في الداخلي اللي هو الاندرات، عندنا عرض على البراهات، المستورده، اللوكسيات، عندنا شغل التوبات بتاع شي ان وزارا وبريشكا، هتلاقوه هناك باقل الاسعار. الشحن عندنا من اول قطعه يا جماعه، بس بلوكوا لينك التليجرام في اول تعليق، ادخلوا شوفوا كل الحاجات الموجوده في المكان، يمكن انا بديكوا لمحات بسيطه كده من العروض الموجوده، لما تروحوا هتشوفوا شغل كتير جدا من عرض ال 45 ومن عرض ال 100. عندنا دخل اطفالي، ولادي وبناتي زي ما انتم شفتوا، بالله عليكم لايك وشير وعلى بركه الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد. ازيك يا استاذ احمد؟ ازي الاخبار؟ احنا موجودين عند روز، عند لاروز. لاروز يا جماعه تمام، احنا موجودين في مول القدس الدور الاول، والعنوان متصور في اخر الفيديو. بص احنا حضرتك طبعا انت جايب لهم الدخله في طبعا. اول الفيديو، احنا هنا في العتبه 21 شارع الشوازليه، مول القدس الدور الارضي، تمام، وسنتر لاروز. لاروز يا جماعه سنتر متكامل، هتلاقي فيه بيتي، هتلاقي فيه لانجيري، هتلاقي فيه دخلي، هتلاقي فيه اطفالي، كل ما هو يخص اللي هم وراه هتلاقوه موجود هنا، كل حاجه بخص ملابس ان شاء الله هتلاقيها عندنا. تمام، عامل لنا عرض النهارده، عندنا حاجات تحفه، وعندنا عروض جميله جدا للعرايس، وعندنا عروض حاجات يعني ان شاء الله باذن الله هتنول اعجابكم. الشغل كله لوكسيات ان شاء الله باذن الله، كل حتى العروض جميله جدا. تمام، هنبدا بايه ان شاء الله؟ ان شاء الله عندنا عرض النهارده، اول حاجه ب 45 جنيه بس. النهارده العرض ب 45 جنيه، الله ده تحفه، عبايه شقه لانجري ب 45 جنيه يا جماعه، ده النهارده على 45 لكل متابعين مكه. تسلم ايدك. تمام، العرض ده فيه لانجري، فيه بيجامات، فيه قمصان، كل ده النهارده ب 45 جنيه. تمام، توب كده، حاجات جميله جدا، ده حلو قوي ب 45 جنيه. ارفع لنا بس كل ده ب 45 جنيه النهارده. تسلم ايدك، ده كاش قمر برضو، الشغل ده العرايس حلو، اللي هو نص اللي هو الروانزا يا جماعه ب 45 جنيه، حاجه حلوه جدا ب 45 جنيه، محدش باعها قبل كده ب 45، ده قطان ب 45 جنيه. تمام، وده برده قطن اهو على 45 جنيه، الحقوا العروض عند اللاروز يا جماعه، كل ده النهارده على 45. عندنا كمان حاجه حلوه جدا زي كده، ده بنطلون، دي بيجامه بالطب بتاعها، طب كده، بصوا دي بيجامه بالطب ب 45 جنيه، 45 جنيه، حلوه قوي الحته دي. تمام، زي ده كده بيجامه هوت شورت يا جماعه ب 45 جنيه، 45 جنيه، بصوا اهي بالشورت ب 45 جنيه، حاجه برده جميله جدا، ركزوا معانا، حاجه زي كده، الله، الكاو برده، الكاو برده الوان، بيجامه كامله ب 45 جنيه، حاجه برده جميله جدا يعني. تسلم ايدك على 45. بص في حاجه كمان زي كده، استنى لي بقى ايه الحته الحلوه دي، قول لي 45 قطعتين، 45 دي بيجامه كامله هي يا جماعه على 45، استنى هفرد لكم قصاده، امسك قصادي معايا كده الحماله الثانيه، بصوا كده ببنطلونها يا جماعه على 45 جنيه، بيجامه كامله اهي ب 45 جنيه. تسلم ايدك، كل ده ب 45. تمام، كل دي عروض لكل متابعين مكه. استنى لي، انت سايب الحلويات للاخر، يعني ايه؟ بصوا بصوا حاجه تحفه والله العظيم، دي بيجامه بالبنطلون على 45 جنيه، بيجامه كامله ب 45 جنيه، يا بلاش والله، الحقوا العروض دي يا جماعه، دي برده هوت شورت كده بالطب بتاعها على 45 جنيه. تمام، تسلم ايدك. نبدا عرض جديد، عندنا بقى شات كاشات حلوين النهارده كده، كاشات تمام، حاجه الله اكبر، دي ليه شعيرات، بصوا شكلها شعيرات حلوه، سعرها جميل، ده اللي هو القط يا جماعه، 75 جنيه بس، ده النهارده معانا على 75 جنيه، ده قطن شعيرات، ومش القصير قوي اللي هو بعد الركبه، تمام، بس حتى المقاس، بص مقاس واحد يلبس 85 يا جماعه، وان سايز يلبس 85 كده، كل رسومات وكل اشكاله ب 75، بصوا ده الوان منه، كل ده النهارده ب 75 جنيه، قطن شعيرات على 75، الوان منه كتير يا جماعه، في رسمه ثانيه، انا عايز اقول لهم كل موديل بالوانه، في لينك تليجرام هسيبه لكم في اول تعليق، كل ده ب 75 جنيه النهارده، ده يلبس 3 اكس يعني 85 90 ب 75 جنيه، حلو قوي، الله، طب ده حلو، ده شداد، لسه اقول ده شداد، بيكشكش كده
وده برضو معانا النهارده على 75 جنيه. حلو قوي. تمام. لينك التليجرام عليه الشغل كله يا استاذ احمد. في حاجه زي كده كمان 75 جنيه. دي برضو عبايه روانزا على 75 جنيه. تمام. حلو قوي. 75 جنيه. تسلم ايدك. تمام. حاجه زي كده كمان 75 جنيه. ده معانا النهارده على 75 جنيه روانزا اللي هو المرميه قصير قدام طويل ورا. حلو قوي. ده الزبده يا جماعه. انا بس ايه اللي بحاول اقول لكم، لو في خامه مقاسات بحاول اذكرها لكم برده. بقول لك التليجرام عليه كل حاجه. المقاس كمان يعني كويس مريح. بص المقاس. تمام. ب 75 جنيه. بقول لك التليجرام عليه الشغل كله بالوانه. ان شاء الله موجود على التليجرام. والشحن من قد ايه عشان ما قلناش؟ الشحن من اول قطعه. من اول قطعه. حلو قوي والله. تمام. تسلم ايدك. هنبدا عرض جديد عندنا النهارده. عرض بوم. تمام. عرض جميل جدا. حاجات تحفه كده سعرها يعتبر مكسور 50%. 50% في حاجات ب 100 جنيه بس. ب 100 جنيه. ده شغل لوكسيات حاجه. الله اكبر كده. ما شاء الله ما شاء الله. ايه الجمال ده. حلو قوي. ده النهارده معانا على 100 جنيه. استنى لي بقى. ده الخامات تحف. لا ده حاجات الله يلبس. 3 دي شغل تحفه. حلو قوي قوي. وده النهارده عرض ال 100 جنيه. بقى ورينا الصوره برده يا استاذ احمد. بص عشان بس يبان معاكم في اللبس اوضح. بص اهو ده بدل 120 ب 100. ركزوا معانا. و 120 كان مكسور سعره اصلا. هو اصلا كان مكسور سعره. يعني 120 دي مكسور سعره دلوقتي ب 100. بصوا كده ده شكله برده عشان يبان معاكم في اللبس. وده كام النهارده؟ ده ب 100 برده. ده برده ب 100 جنيه. كل ده ب 100. زبده على 100 جنيه. حلو قوي. تمام. والزبده بتلبس. كل ده ب 100 جنيه. حلو قوي ده. تمام. تسلم ايدك. باين في اللبس معانا اوضح اهو. في حاجه قطن زي كده. دي قطان. بص اهو يا جماعه شكله برده في اللبس. ده قطن قطعتين. ادي اول قطعه. ما تفرد معانا قطعه استاذن في القطعه بس معانا عشان تبان بس القطعتين جنب بعض. بصوا شكله. بصوا الحلويات. ده النهارده معانا برده ب 100 جنيه. تسلم ايدك. تمام. شكله في اللبس بيبان اوضح. عايزكم بس لايك وشير وتوحدوا الله وتصلوا على النبي كده في التعليقات. ده ابيض بس ولا الوان؟ لا في منه الوان. في الوان. ده برده ب 100. الوان. تمام. ده برده على 100 جنيه. مشو دريس بيتي كده نص كم. ده صورته شكله اهو يا جماعه اللي هو ده. ده ب 100 بيبان اوضح في اللبس برده. بس دي كمان واو. حلو قوي. لو واسع الوسع ده كله. دي برده ب 100 جنيه. ركزوا معانا في العروض والاسعار. الله ده تل. ايه الحلويات دي؟ ده النهارده معانا ب 100 جنيه. يعني ده يعتبروه زي دريس كده برده يا جماعه على 100 جنيه. اي شغل من اللي انتم شايفينه اللوكسيات ده النهارده عملوا لكم عرض على 100 جنيه. ركزوا معانا في اللي جاي. احنا موجودين في القاهره العتبه شارع الجيش دخله الشوازليه مول القدس الدور الاول مكتب لاروز يا جماعه. بص الدور الارضي ولا الاول؟ الدور الارضي. الارض. كل ده النهارده معانا على 100 جنيه. حلو قوي. ده واخد جبير اصلا من تحت وشكله تحفه. ده ب 100. تسلم ايدك. تمام. على 100. في عبايه زي كده اللي هي نص ونص دي اللي هي الروانزا برده بالزبده. دي برده معانا ب 100. عبايه كاش طويل يمشي. حلو قوي. على 100 جنيه. تلبس 3 اكس معانا مرتاح. كل ده ب 100. الشحن بالقطعه. ركزوا معانا. وريني شكل. دي برده مختلف قوي. دي قطعتين ولا ايه؟ لا قطعه واحده عشان فيها حته زي بلورو اسود كده قصير. هي قطعه واحده. ده عبايه نص كم. عبايه شقه نص كم ب 100 جنيه. كل ده معانا النهارده على 100 جنيه. تسلم ايدك. تمام. التشكيل ما شاء الله حلو قوي. جميله جدا. حاجه برده دلع كده. تعالى بقى امسك معانا قطعه برده استاذنك زي ما انت عايز. هتيجي. الله حلو قوي. دي ده تل. ده دي بيجامه تل. ركزوا معانا في العرض ده يا جماعه. بيجامه تل عرايس ب 100 جنيه يا بلاش. والله حلو قوي. حلو قوي. دي على 100 جنيه. تمام. دي برضك بيجامه قطن زي دي كده. دي قطعتين برضو بهوت شورت كده. افرد معانا القطعه الثانيه استاذنك. دي برضو معانا ب 100. الخامه ايه قطن ولا شعيرات؟ لا ده دي قطن مش شعيرات. بصوا بيجامه قطن اهي يا جماعه ب 100 جنيه. حلو قوي. تمام. تسلم ايدك. 170 180 جنيه. احنا النهارده عاملين لكم عرض. عرض ال 100 جنيه. الله اكبر. بص الكميه قد ايه. في كميه يا جماعه على 100 جنيه. حاجات بسيطه كده. تمام. كبيره ان شاء الله. افرد معانا بقى انت. سيب التطبيق دلوقتي. احنا عايزينك تقعد تطبق براحتك. بصوا بجامه اقطان يا جماعه النهارده ب 100 جنيه. هوت شورت قمر على 100. بص شكلها في اللبس. افرد لي انت الطب كده شكله قمر. ده النهارده على 100 جنيه. بص شكلها اهي ب 100 جنيه. تسلم ايدك. الشغل لوكس مش شعبي. والعروض اللي معموله على حاجات محترمه. دي عبايه برضو اهي. دي عبايه على 100. عبايه شقه كده. بص هرجع لكم. تيجي عبايه شقه ب 100 جنيه. وعايزه اقول لكم واخده كلوش من تحت عشان لو مش باينه
كل ده معانا النهارده على 100 جنيه يا جماعه. العبايه تسلم ايدك تمام. بص البيجامه دي برضو بيجامه قطعتين. الله ده بجيبه، ده طقم بجيبه يا جماعه على 100 جنيه. الطقم ب 100 والله حلو قوي، بالكابيشو بتاعها على 100 جنيه. تسلم ايدك تمام. شكلها في اللبس اهي يا جماعه، اللي هي دي ب 100 جنيه حلو قوي تمام. بصوا حاجه تانية زي كده برضو. انا عايزه اقول تشكيله الزبده كتير من العبايات، في اشكال منها كتير قوي. دي واخده كورانيش كده وشكلها حلو ب 100 جنيه يا جماعه. العبايه الزبده ب 100 جنيه النهارده. تسلم ايدك تمام. بص كمان البيجامه دي، تمام افرد معاك قطعه بقى. بص البيجامه القمر دي برضو يا جماعه، اه حلو قوي دي برضو ب 100 جنيه. ده عرض ال 100 جنيه مشكل رزق اللي يلحق منه يعني. اهي يا جماعه على 100 جنيه برضو. تسلم ايدك تمام. بصوا اللي جاي ده برضو على 100 جنيه. ركزوا معانا في العروض النهارده. لروز عامل لكم عرض عظمه، شغل لوكس ب 100 جنيه النهارده والله العظيم حلو قوي. ايوه تمام تسلم ايدك. كل ده ب 100 جنيه. حلو العرايس ده، يعني العرايس هتاخد من هنا لقط يا جماعه، يعني الحقي من العروض اللي موجوده. دي بيجامه برضو اهي، دي ب 100 جنيه. انا عايزه اقول لكم مصانع وبراندات مش شغل شعبي النهارده ب 100. البيجامه دي برضو على 100 جنيه، شغل لوكس اهو يا جماعه ب 100 جنيه. تسلم ايدك تمام. والله الشغل ما شاء الله عليه حلو قوي العرايس يا جماعه. اه ما تفوتوش دي، يعمل فيديو كل دقيقه فيها عرض. بصوا ده برضو ب 100 جنيه، اه ده اللي هو الادوار على 100 جنيه. تسلم ايدك، ده شكله في اللبس اهو يا جماعه على 100 جنيه. حلو قوي ده، تسلم ايديك تمام. بص حاجه دي مفاجاه جدا، ده قول لي ستان. ستان ب 100؟ ستان ب 100، مين بيعمل كده؟ روب ستان ب 100 جنيه، لا روز عملها يا جماعه. بص كده، بص ده ابو جبير ده النهارده معانا على 100 جنيه، الروب 100 جنيه يا جماعه. الستان يا بلاش والله، والله يا بلاش، حلو قوي ونفس الشكل بالدانتيل بتاعه بكل حاجه، بالحزام بتاعه كمان. تسلم ايدك تمام. بصوا كده، تعال لنا بس كده يا بلاش، استنى لي بقى. بدله راس كامله اهي يا جماعه ب 100 جنيه، كل ده النهارده معانا ب 100 جنيه. البدله ب 100 يا بلاش، اشكال ولا الشكل ده بس؟ لا يا باشا اشكال كتير عندي، اشكال موجوده منها على 100 جنيه. عايزاكم بس توحدوا الله وتصلوا على النبي ولايك وشير كتير قوي للفيديو. دي قطعتين، افرد معانا يا استاذ احمد بعد اذنك. بصوا دي عشان ياخدوا بس ايه ريلز البدل، تعالى جنبه بس كده. بصوا اهي دي النهارده بدله كامله ب 100 جنيه يا بلاش، والله العظيم يا بلاش النهارده. دمرها النهارده، اه دمر لكم الاسعار النهارده. في تشكيل من البدل كتير على 100، في الجلاليب اللي بتمشي برده زي بدله. دي برده ب 100 ولا ايه؟ دي برده ب 100 جنيه، العبايه دي ب 100 جنيه، حلوه قوي. هي كلها كوينات كده يا جماعه من هنا، بصوا حلوه قوي ب 100 جنيه. شكلها في اللبس اهي برده تبان معانا، ومصانع مش شعبي ب 100 جنيه. اللانجري اللوكس ب 100 جنيه يا بلاش النهارده. تسلم ايدك تمام. عايز اقول لكم عندنا تشكيل رهيب من البراهات يا جماعه، كل اللي انتوا عايزين، البوش والنص بوش والحديده والامهاتي والرضاعه. واسعارنا النهارده عملنا عرض ال 85 جنيه، صح كده؟ 85 جنيه. البراه بيبدا من 85 جنيه، بيبدا اه مش كله، والاندر بيبدا من 25 جنيه، من 25. عايزين نشوف بس حماله فيكتوريا الجديده دي، دي نازله ترند. اه دي الحماله بتاعت فيكتوريا، فكره الناس كلها بتدور عليها. في براهات بتتشال الحماله بتاعتها وتركب زي سواري او في الشقه عادي. كام النهارده الحماله؟ الحماله ب 75 جنيه. حلو قوي. بصوا اشكال يا جماعه، العروضه بره ب 100 جنيه وب 90 جنيه وب 80 جنيه، عندنا احنا بس ب 75 جنيه. ب 75 جنيه الحماله النهارده، ب 75 جنيه. حلو قوي، الوانها كلها متاحه. عايزين نكمل معاكم بقى البراهات كده ونشوف العروض بتاعتنا. جايب لكم شويه عروض على البراهات، اي قطعه ب 85 جنيه. ورينا الاشكال. طيب 85، بصوا اه ده اللي هو العادي 85. بص ده كوبش من قدام 85، ده الكوبش اللي هو بتاع الرضاعه. اه بصوا ب 85، لا والمقاسات كبيره مش صغيره، على 85. والسبورت دي كام برضه؟ 85. السبورت دي برضه على 85. 85 بصوا كده معانا الاشكال دي كلها النهارده ب 85. والليزر ده، الليزر برضه 85. الليزر دي برضه يا جماعه على 85 جنيه. بصوا اه دي اللي هي الكبسونه من بره على 85. بصوا الاشكال، ودي اللي هي البوش على 85. بصوا باشكالها البوش اهي يا جماعه، كل ده ب 85. كل ده 85 جنيه. بصوا اي قطعه من هنا ب 85 جنيه زي ما انتم شايفين، تشكيل كبير على 85. مشكلين بقى مقاسات وقطع، بس كل ده النهارده ب 85 جنيه زي ما انتم شايفين. الشورت الترند ده، الشورت الترند
عامل 100 جنيه بس. ده اللي هو الميلتون صح؟ آه. ده ب 100 جنيه الشورت ده ب 100 جنيه النهارده بالوانه يا جماعه يعني بص عشان اللي عايز ياخد سكرين كل ده النهارده ب 100 جنيه مقاساته لحد ايه كام؟ 2 اكس لحد 2 اكس بكام؟ ب 100 جنيه ب 100 جنيه حلو قوي ده تمام ده شورت على طب في البيت بقى او على حاجه من اللي هي الطبات دي اه الله اكبر كده تعالوا كملوا الفيديو وبالله عليكم لايك وشير ما تنسوش ده الاشكال الترند استنى لي الفراشه القمر دي ده اسعار الشيء انه كله اه بيبدا معاكي من 100 جنيه وانت على لغايه 170 100 جنيه واغلى حاجه 170 كده ب 150 جنيه بس ده ب 150 جنيه الطب الترند ده ب 200 جنيه ده على 150 جنيه ركزوا معانا بس العروض بتبدا من 100 مش كله 100 بتبدا من اول 100 جنيه ده ب 150 جنيه واللي تحته نفس السعر ال 100 اللي هو ده ب 100 جنيه ده ب 100 وده 150 ولا اكتر ده 140 جنيه قوي ده ب 140 ده استك من الضهر ويلبس 130 جنيه ب 130 120 جنيه تمام 100 جنيه 130 جنيه 130 ده اللي هو الليزر يا جماعه 120 الله اكبر حلو قوي الحاجات دي اللي بتلاقوها على شيء انه بريشكا وزارا والحاجات دي بتاخدوها انتوا هنا باقل الاسعار بصوا الترندات الجديده بصوا الاشكال حاجات كده فخامه زي ما انتوا شايفين يا جماعه جبنا لكم بقى الداخلي وجبنا الحريمي وجبنا البدل دلوقتي معانا الاطفال معانا اطفالنا الحريمين تمام حبايبنا تحفه كده بتبدا من 35 جنيه من 35 افرد لي من فوق كده بصوا ده طقم كامل اهو يا جماعه على 35 جنيه مقاساته من كام لكام؟ كل المقاسات بتاعته موجوده بيبدا من سنتين معاك لغايه 12 سنه لحد 12 سنه كله سعر واحد؟ كل حاجه كل مرحله بسعر اه بيزيد بس بيزيد حاجات بسيطه يعني 5 جنيه او حاجه زي كده 5 جنيه 7 جنيه في الحدود دي مش اكتر من كده تمام تسلم ايدك الحاجات دي هتلاقوها على التليجرام كلها باسعارها كل ده موجود بس ده معانا ب 35 جنيه اكثر اطفال بيبدا من 35 جنيه اول مقاس اول مقاس ب 35 جنيه عندنا حاجه تحفه زي كده برضو ده بناتي بس ده بشاير حاجه اعلى شويه ده البناتي كام النهارده؟ ده ب 75 جنيه شوية. تمام بيبدا مقاساته من كام لكام برضو حاجه تحفه بيبدا من سنتين ل 18 سنه من سنتين ل 18 سنه وكل مقاس برضو بيزيد اه كل مقاس بيزيد حاجات بسيطه خالص برضو تمام عندنا ده برضو حاجه تحفه اعلى شويه ده بيبقى الثلاثه مع بعض ولا الواحد ده باكت بقى ثلاثه مع انا بقول كده برضو عشان بس الناس تبقى عارفه ده باكت على بعضه ثلاثه ده بيلبس من 5 سنين لست سنين مكتوب يرز اهو من سنه لاثنين من ثلاثه لاربعه ومن خمسه لسته كده لغايه 20 سنه يلبس لحد الانساتي يعني تمام حلو بس ده شكله حاجه محترمه قوي حاجه جميله جدا حاجه الله اكبر حلو جدا جدا تحفه حلو قوي ده كام برضه 250 جنيه الباكت 3 ب 250 جنيه 3 طقم ب 250 10 جنيه بقى. يعني ده اول حاجه ب 250 الثلاثه على كام 260 على كام 270 على كام كل مقاس بيزيد 10 كل ما باكت على بعضه 3 بيزيدوا 10 حلو قوي ده بس حاجه تحفه يعني تمام الثلاثة بيبقى الوان مختلفه تمام ثلاث الوان الاولادي نفس الفكره كده بيبدا برضه نفس الاسعار وبيزيد 10 ركزوا معانا بس في العروض دي يا جماعه الاولادي اللي زي كده لو الالوان مختلفة فواتح وغوامق مع بعض بصوا خامته حلو قوي ده زينة ها حاجة تحفة تحفة يعني شياكة والله العظيم حلو قوي ده حلو جدا قلنا اول مقاس بيبدا الثلاثة مع بعض من كام؟ 250 250 وكل ثلاث مع بعض يزيدوا مقاس بيزيدوا 10 جنيه طبعا صح كده تمام نبدا بقى للشغل الموجود عندنا بكميات ما شاء الله بقى الله اكبر حاجات تحفه برضو واسعارها برضو جميله مش عاليه تمام جميله جدا لانجر عروس بتبدا بقى معاكي من 115 120 125 الاسعار القريبه دي برضو تمام كلها في الميات وموجود منها كميات وموجود الوان موجود كل الاشكال تسلم ايدك انا عايز اقول تشكيل بصوا بصوا التشكيل يا جماعه الله اكبر احنا بادين اللانجري من 45 جنيه ركزوا معانا كانت بيجامات وقمصان من اول 45 والبدل من 100 جنيه تمام عندنا برضو تشكيله حلوه جدا هنا كده بصوا تشكيله قمصان برضو بجامات الحاجات دي كلها اسعارها على التليجرام يا زهر كل ده موجود بقى باسعاره باشكاله على التليجرام الميزه هنا في المكان ان هو بيشحن لكم بالقطعه يا جماعه على كل المحافظات ولو بتتابعوني تيك توك وفيسبوك هتلاقوا الفيديو نزل لكم على اليوتيوب دلوقتي كبيره جدا تمام كبيره بتاع 4 5 اللي هي الكلاسيك 260 جنيه بس دي ب 260 جنيه الكلاسيك دي على 260 منها كل طب واللي جنبها دي حلو قوي على فكره ده في 330 جنيه ب 330 بس حاجه محترمه وعايز اقول لك يمشي دريس اصلا هو اصلا دريس اه والله يعني حلو تحفه قوي ينفع استقبال في الشقه تسلم ايدك تمام والقطعتين ده عامل كام؟ ده 190 جنيه ده قطعتين على 190 جنيه ده اللي هو نازل الترند في منه الرسمه دي وفي منه الرسمه دي وفي رسمه ثانيه اللي هي الورده الاساسيه وده اللي نازل الجديد الكريم 190 جنيه وعندكم برضو البناطيل اللي هي السبورت واللي بتتلبس تحت الهدوم كل قطنه بالسبورت دي كام النهارده؟ ب 120 جنيه تسلم ايدك تمام في اكتراهات التحفه ده بصوا القارو القمر ده كام النهارده؟ ب 130 جنيه ده حاجه كده لاروز عامل لكم عرض فخامه يا جماعه لشغل اللوكس بسعر الشعبي دي الجي بقى اهي
وده الطب بتاعها. الطب بيتربط. قلنا ب 130 جنيه. 130 جنيه. ده طقم كامل اهو يا جماعه زي ما انتم شايفين على 130 جنيه بالجيبه بتاعته. تسلم ايدك. تمام. وكان طالع ترند قوي الطقم ده. اه طبعا. كان الكل بيقعد يدور عليه. حاجه محترمه جميلة. وشيك قوي. طب والكلاسيك السمره المفتوحه دي؟ دي حاجات زي ده. ده شورت ولا ثلاث قطع؟ دي كابل. كابل. اه اوكي. دي بجامه رجالي وبجامه حريمي. وبجامه حريمي دول اتنين مع بعض. عاملين كام طيب دي؟ دي 450. ده قابل كده على 450 ستان يا جماعه. ستان ب 450. حاجه كده جميله. حلو قوي قوي ده. تسلم ايدك. تمام. انا فيها البنطلون بتاعها علشان حد سهل. مفيش ولا بنطلون. لا والالوان هات لي الاحمرات بس. الوانها كلها جميله. بصوا بصوا اهي. 480. كام؟ 480 جنيه. القابل على بعضه يا جماعه ب 480 جنيه. الوانها كلها متاحه. يعتبر البيجامه واقفه عليكي ب 240 تبقى واقفه على 240 ببلاش. اه والله تحفه. كستان حاجه جميله. انا عايز اقول لكم ان في ناس بتضرب الخام. هم هنا شغالين في الشغل اللوكس يعني. ممكن تلاقوا بياخدوا البوستر ويعملوه على خامات اقل وبتتباع لكم صوره مش بتتباع قطعه. حاجات جميله جدا. تمام. الحاجات الستوري دي 550 جنيه. ده ثلاث قطع دي 550. حاجه فخامه يعني. تسلم ايدك. اللي عايز برده لانجري قطع اللي هو العلب كله موجود هنا اللي هو الستوري يا جماعه. الكاشيه اسعارها برده كام الحاجات دي؟ حاجه الله اكبر. 170 180 دي اسعارها 170 و180 يعني كويسه. حاجه محترمه. بصوا ب 170 و180 وعندهم من اول 45 جنيه الكيش. فانتوا ركزوا معانا ان كل حاجه ليها سعر. الله ده اوفر سايز. ده قلت لي بكام ده؟ ده 180 جنيه. 180 جنيه ده اوفر سايز على 180 جنيه. تسلم ايدك. تمام. في اشكال منه. بصوا اشكاله كتير قوي يا جماعه. اشكاله والوان. تعبتك معايا وشكرا جدا على الفيديو ده. العنوان بالتفصيل. العنوان بالتفصيل القاهره العتبه 21 شارع الشوازليه مول القدس الدور الارضي مكتب لاروز. تمام. وطبعا هنسيب لكم الارقام لو في اي حاجه هتبعتوا لنا رساله على الواتس. لو حد منكم محتاج ان احنا نطلع نجيبه من الشارع من بره هنروح نجيبه من الشارع. الله يخليك. تسلم ويسلم ذوقك. العنوان هينزل لكم متصور في نهايه الفيديو. لو بتتابعوني فيسبوك او تيك توك الفيديو هتلاقوه نزل لكم حالا على قناه شوميات مكه على اليوتيوب. الميزه في المكان هنا انه بيبيع لكم قطاعي سعر جمله وبيشحن لكم كمان بالقطعه. لينك التليجرام موجود فيه كل حاجه في اول تعليق مثبت. بالله عليكم ما تنسوش اللايك والشير واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. هنيجي بقى للعنوان وازاي نوصل مول القدس بكل سهوله. انا واقفه دلوقتي فين؟ قدام دخله الشوازليه في شارع الجيش في العتبه اللي على اولها محمد حسين بتاع اليميش. هنيجي على اليمين كده هنلاقي على اول شارع الجيش ده كوبري الازهر يا جماعه. اقرب محطه مترو هتكون محطه مترو العتبه. وتسالوا على شارع الجيش اللي على اوله كوبري الازهر ده وهتمشوا مسافه صغيره خالص لحد محمد حسين بتاع اليميش. احنا هندخل من الشارع اللي جنبه ده على طول اللي اسمه دخله الشوازليه او شارع الشوازليه. انا اديكوا علامات مميزه تخليكوا توصلوا لمول القدس بكل سهوله من غير ما تسالوا اي حد خالص. هنكمل ونمشي مع بعض كده زي ما انتم شايفين. هندخل شارع الشوازليه اللي على اوله محمد حسين بتاع اليميش. هنمشي على طول كده وبرده هديكوا علامات مميزه واحنا ماشيين. اول ما ندخل على اليمين على طول هنلاقي زكريا عبد الموجود. هنكمل ونمشي بعده كده زي ما انتم شايفين في محلات عبايات سمراء محلات سوري. هيقابلكم في الشارع ده شغل كتير جدا زي ما انتم شايفين كده. هنمشي على طول ومش هنحو ديوين او شمال لحد ما هقول لكم برضو. هنكمل ونفضل ماشيين على الشمال هنلاقي قمر بتاع الكاجوال برضو بنعمل لكم منه جولات كتير. هنكمل ونفضل ماشيين لحد ما هنوصل عند العماره اللي في الوش دي. العماره دي في الوش هتلاقوا تحت فيه ممر يمين وممر شمال. ربنا يجعلنا من اهل اليمين. هنحو كده عشان ندخل للممر اليمين وهنفضل ماشيين كده مع بعض. العنوان سهل جدا مش هسألوا حد خالص يا جماعة. على اليمين هنا برضو ده كل يوم جديد. هنكمل ونطلع السلمتين دول وكده دخلنا الممر اللي على اليمين. على اليمين برضو في محلات صلاح درغام يا جماعة بتاع عبايات فسكوز واستقبال وكل حاجة. هنطلع مع بعض الكام سلمة دول بعد ما دخلنا الممر اليمين وهنفضل ماشيين على طول لا يمين ولا للشمال. هنكمل ونفضل ماشيين كده زي ما انتم شايفين. بص ما شاء الله هيقابلكم محلات كتير جدا وانتم ماشيين كده. هيقابلنا كمان اسيا كيدز على الشمال اللي انتم شايفينه ده بتاع اطفال. بعد اسيا كيدز على طول هتلاقوا القدس مول. دي البوابه الاولى لمول القدس زي ما انتم شايفين كده. دي بتدخلنا على الدور الاول على طول. هنكمل ونمشي برضو. دي معانا كده البوابه برضو الثانيه لمول القدس زي ما انتم شايفين كده. عدينا البوابه الاولى ودي البوابه الثانيه لمول القدس.
هنكمل ونمشي بعد البوابة التانية، هتلاقوا بقى المنزل اللي بينزلنا على الدور الأرضي. هننزل مع بعض كده من المدخل ده زي ما انت شايفين اللي جنب البوابة التانية على طول، أول دور على طول، يعني هننزل دور واحد زي ما انت شايفين كده. العنوان سهل، مش محتاج تسألي أي حد. أول ما هنبص شمال على طول هنلاقي مكتب لاروز يا جماعة اللي عملنا منه الجولة، وهتاخده بنفس أسعار الفيديو، عنده تشكيل رهيب جدا والشحن بالقطعة. واللي يروح يقول تابع مكة، بحبكم في الله وأشوفكم على خير.